اللهم بارك. شينوي خارج معنا من l'hôpital. اليوم الخوت غادي نتحدثوا على نور الدين الشينوي. كاملين شفتوه بان كان دخل للسبيطار، ولكن معظم الناس اللي اتفقوا على هذه الهضرة كاملة في مواقع التواصل الاجتماعي بانه هو ماشي مريض، عمل غير هذه الحيلة هذه يعني باش يجمع الفلوس والتبرعات على ديك الشمشان الياس المالكي، بما انه هو معروف بزاف باش يجمع له التبرعات. هادشي اللي كيقولوا بزاف ديال الناس في المواقع التواصل الاجتماعي، والله اعلم. ظهروا بزاف ديال الفيديوهات ملي كان في السبيطار مثلا كيتشوف في الهاتف واحد كيصورو وهو يدير راسو مريض. هادشي هذا كيدور في مواقع التواصل الاجتماعي بزاف، كيقولوا بانه هو ماشي مريض، عنده لا توكل لا والو. كاين بزاف ديال الناس كيخرجوا الشائعات بانه هو يعني مبلي بالبوفا ولا الغبرة ولا شي حاجة من هذا القبل هذا، ولكن كنظن هذا غير الشائعات. ربما يكون هو مريض بشي مرض اخر ما بغاش يصرح به، ربما بزاف ديال الاحتمالات، ولكن يعني كنستبعد ان هو غير عمل غير هذا البروتوكول هذا باش يجمع الفلوس، لان شفنا يعني الحالة الصحية ديالو كيفاش كانت، وشفناه كيفاش كان في الاول وكيفاش رجع، يعني رجع ضعيف ما بقاش في الصحة ديالو اللي كيعرفوه الناس في السوشيال ميديا. انا فين بزاف ديال التساؤل اللي كيقولوا بانه هو ماشي مريض، هو غير عمل هاد الخطة هادي باش يجمع الفلوس، جبر راسو ما عندوش الفلوس وما كيجيب لا فلوس لا والو من هاد الفيديوهات هادو، يعني قال بان نعمل هاد الحيلة هادي باش نجمع شوية ديال التبرعات من الناس وهادي باش يتعاطفوا معايا. ولكن هاد الشيء هذا الله اعلم. يعني انا بالنسبة لي اللي كنشوف انا نور الدين الشينوي يعني ما يمكنش يعمل هاد الحيلة هادي، بما انه هو اصلا يعني وجهه كيدل بانه هو مريض، ماشي مريض، يعني مستحيل. يعني في هاد الصفة هادي غيكون غير كيمثل، يعني مستحيل. هاد الشيء انا كنستبعد هاد الاحتمال هذا، لان ما كاينش شي واحد اللي هو يتمنى يمرض باش يدعموه الناس، يعني هاد الشيء هذا مستحيل. يعني هاد الاحتمال كنستبعدو انا، لان علاش شفنا الصحة ديالو كيفاش كانت وتدهورت بواحد الشكل كبير. على ديك الشيء انا كنقول ما يمكنش يعمل هاد الشيء هذا على ود الفلوس، لانه هو كان يعني خدام، هو كان بخير، يعني من الفيديوهات ديالو كان كيجيب المدخول ديالو الشهري، يعني ما واقفش انه يعمل هاد الحيلة هادي كاملة يعني باش يجمع التبرعات زعما باش يتعاطفوا مع الناس. خرج من السبيطار والصحة ديالو رجعت شوية، بدات كترجع شوية بشوية كيف كانت. انا كنتمنى كلشي عنده التوكل كما قال هو في المواقع التواصل الاجتماعي، ولا يكون مثلا بلي بهاد المخدرات ديال البوفا ولا الغبرة، ما يكونش غير التمثيلية من اجل التبرعات. التوفيق في المسيرة ديالو ويرجع كيف ما كان ويعمل الفيديوهات، لان كاين بزاف ديال الناس كيتفرجوا فيه وكيعجبهم داكشي اللي كيعمل. هادشي اللي كاين الخوت في الفيديو، تهلاو ونتلاقاو في فيديو جاي.